Bonjour tout le monde. اليوم درت un gâteau aux fruits spécialement للمولود. l'année passée درت لكم au chocolat. هاد العام حبوه aux fruits alors درتو aux fruits. نخليكم تشوفوا bien sûr تشوفوا كاع لي زيتاب كيفاش خدمت هاد لو gâteau. عندنا لو بيسكوي على فاني، عندنا لا كريم اللي فوريت بها سي لا كريم ليكيد طلعتها بيان بالبيتران تجي خفيفه. bien sûr زدت لها السكر باسكو لا كريم ليكيد توجور راني نشريها تجي مسوسه راني با سكري. ولا كانت لا كريم ليكيد تاعكم حلوه سي با لا بين ديروا السكر. وعندنا تشكيله تاع لي فروي اون سيرو فوالا. ولا ديكوراسيون توجور نقول لكم لا ديكوراسيون ترجع ليكم. هنا لا كريم فويتي، عندنا لا كريم فريش ليكيد. انا استعملت هذه، تقدروا ميم تستعملوا الظاهر. انا هادو هما لي كريم فريش ليكيد اللي نستعملهم امبرانت ولا الظاهر. هنايا شوفوا واش درت 500 غرام تاع لا كريم فريش ليكيد. طلعتها، شوفوا طلعوها بيان فيرم، لازم تكون شاده روحها. طلعتها بالبيتران، تقدروا تستعملوا الباتور. وهنايا شوفوا 500 غرام تاع لا كريم فريش ليكيد، درت لها 200 غرام تاع السكر كلاص. شوفوا هنايا تقدروا تذوقوا على الحلاوه. كاين يحب لا كريم تاعو تكون بزاف حلوه، انا درت ليكيليبر ما درتهاش بزاف حلوه خاطر شحال نستعملوا لي فروي اون سيرو يكونوا شويه حلوين. ولو بيسكوي تاعنا اني با سكري، نزيدو نمبيبيوه بلو سيرو. الوغ هنا لازم ديروا ليكيليبر تاع السكر. تقدروا ديروا 150 200، تقدروا ديروا حتى ل 250. نتوما دوقوا، ابداو بال 150 ومن بعد تشوفوا بلي خسر شويه سكر تقدروا تزيدوا سكر كلاصه بيان سور صيروه تلحقوا حتى ل 200 250. انا درت 200 غرام. هنا نزيد لها قلت لكم 200 غرام تاع سكر كلاص ونخليها تضرب تخلط بيان. هنا دوروا غير شويه. شوفوا لا كريم فريش ليكيد تبداو بلا بروميير فيتاس، غير تشوفوا لا تراس تاع الفوي تبان لكم فوق لا كريم. هنا تبداو تزيدوا لا فيتاس. فوالا قبل ما نبدا هنا عندي لي فروي اون سيرو. هنا توجور نشري هاد لي بواط. عندي هنايا ان ميلونج تاع لي زانانا، وعندي لي باش الخوخ، وعندي المشماش. نقطعوهم اون بتي دي. وبيان سور توجور تخليو بور لا ديكوراسيون. انا لا ديكوراسيون نخلطهم، حطيتهم هنا في اون بواط ونغلق عليها، خليتهم حبات حباطه باش نديكوري بها مع الاخر. هادو اللي نديكوري بهم خليتهم في لو سيرو. فوالا نغلق عليها ونخليها دو كوتي. هنا عندنا لو سيرو وجدته هنايا. شوفوا هنا السيرو توجور ندير ان كونتيتي كبيره، نعمر في القراعي ونخبيه في الفريجيدير. هنا لو سيرو ا 30 ولفتوه معايا. نديرو كيلا سكر، 2 كيلات ماء. كي يبدا يغلي نحسب له 10 دقائق ونطفي عليه. دوكا يبدا نخلي السكر كلاص يتخلط بيان مع لا كريم، نديرها في لابوش ادوي ونجوزو نهضروا على لو بيسكوي على فاني. فوالا تمتم نتحصلوا على لا كريم فويتي تجي شاده روحها وتجي بنينه. هكذا نديرها في لابوش ادوي. الوغ هنايا بيسكوي على فاني. باش ما تجيناش لا فيديو طويله خدمتو ديجا معكم اون فيديو في صندوق الوصف، نحط لكم لو لين تاع لو بيسكوي على فاني. شفتوا لو غاتو تاعنا خدمتو فورم هلال. شوفوا هذا لو سيرسو خدمتو عند اللي خدم سبيسيال هاد لي مول اللي ما عندهاش هاد المول هذا نورمال. طيب لو بيسكوي تاعها تقدروا ديروا المونتاج تاعكم في لو سيرسو، يكون المول تاعكم مدور. ديروا المونتاج حتى تكملوا كامل لو ديرني بيسكوي ومن بعد تقطعوا شويه من الطرف. شوفوا كي تميزوا تصيبوا هذا مدور هكذا. ومن بعد نتوما عينكم ميزانكم شغل راكم ديسينيو، تقطعوا شويه في لو كوتي. وهذاك اللي قطعتوه ديروه لي بول دو شوكولا، خلوه فريجيدير يشد روحو مليح. ديروهم دي بول دو شوكولا وتقدروا ديكوريو بها. فوالا هنا نقطعوا 4 بياس. بسم الله. ونحكم الموس ونقطعهم مع البابي كويسون والمونتاج نديرو في هاد لو مول. فوالا بهاد الطريقه تجيكم سهله.
فوالا دوك نكمل كاع نقطعهم هكذا. شوفوا البسكوي هذا يجي بزاف خفيفه، خدمته بليزيور فوا معاكم. هنايا لي كات بسكوي اللي قطعتهم على شكل هلال. ندير ان كارطون دائما تحت لو مول تاعي قبل ما نبدا المونتاج ديالي. عندنا لي فروي اون سيرو، عندنا لا كريم فويتي، وعندنا لو سيرو ا 30. ندير شويه لا كريم باش البسكوي ما يبوجيش. ندير لو سيرو. انا البسكوي تاعي نشربو مليحه. نبدا نحط لا كريم فويتي، ندير نكوش خفيفه خاطرش كي نحط لي فروي نزيد نحط لا كريم فوقها. فوالا شوفوا هاد لا كريم فويتي سي لا ميم كريم فويتي اللي خدمتها في لانيفرسير، لو غاتو دانيفرسير اللي كان نص شوكولا ونص لا فانيا. كلي فاصون شوفوا لي دو غاتو دانيفرسير. تشوفوا في صندوق الوصف نحط لكم كاع لي زانغريديون تاع كاع لي دو غاتو دانيفرسير. اون سي جامي ولا ما فهمتوش تقدروا تبعتوا لي ان كومونتير باذن الله نرد لكم. نزيد نحط لا كريم فوقها. كما قلت لكم هاد لا كريم فويتي اني با ترو سكري. فوالا نزيد دوزيام بسكوي، تروازيام، كاتريام، حتى نكمل كاع لو غاتو تاعي. نعبس ابان باش البسكوي يلصق مع لا كريمه. فوالا ونديرو لو سيرو وانا نشربو مليحه. نحطو مليح لي فخويه باش ناكلو مليحه. فوالا نكمل لو ديرني بسكوي. هنا الديرني بسكوي نقلبوه. ولو غاتو تاعي براتيكمون راهو واجد. هنا واش يقعد لنا لو غاتو تاعي نديرو فريجيدار، نخليه واحد 4 سوايع يشد لي بيان روحو، البسكوي يشد روحو، لا كريم تشد روحها، ونماسكيو لو غاتو تاعنا بلا كريم شونتيي على فاني. لا كريم شونتيي على فاني شوفوا واش ندير. ندير 200 غرام دو بودر دو شونتيي، نزيد لها 200 غرام تاع الماء، نخلط قبل بالفوي مليح، لا بودر تتخلط مليح مع الماء، ومن بعد نضربها بالباتور ولا بالبيترا تولي عندي كريم شونتيي شاده روحها. نماسكي بها لو غاتو ديالي. ومن بعد قدنا لا ديكوراسيون. لا ديكوراسيون حاجه سهله كيما شفتوا مع الاول في الفيديو. درنا لي فروي، هنا ما يهمش نسقموها مليح خاطرش نعاودو نماسكيوها كاع بلا كريم شونتيي، نسقموها مليحه. الوغ كيما قلت لكم دوكا نديرها في الفريجيدار نخليها 4 سوايع تشد بيان روحها ونكملوا لا سويت. نستعمل لو شانيمو
انا نجوز الموس. ما يهمش من بعد نعمل الماسكيها كاع بلا كريم شونتيي تاع تسقمه. انا خدت البسكويت تاعي خلط شويه على المول. فوالا روحو غير بالعقل. فوالا الوغ ندير لا كريم شونتيي. دائما كي ندير لا كريم شونتيي ندير بزياده ومن بعد نحي ليكسيه. دائما ميلوها باش ما يديكمش الحفاري. بسم الله. شوفوا ديروا خطره زوج ثلاثه حتى تشوفوا لو موتيف تاعكم خرج مليحه. فوالا دوك نوريه لكم كيفاش جا. هنا دائما باش تكون عندنا خدمه شابه لازم نيتوايوها. نزيد نستعمل هذه.
هنا من الفوق ما نخليهاش سام، نديرو ديغرادي. بسم الله. فوالا نقربه لكم تشوفوا مليح. شوفوا كما قلت لكم دوروا خطره زوج 3 4 حتى تتحصلوا على الموتيف يجي بيان متحوفه. وهنا من الفوق درتو ديغرادي. الوغ شوفوا هنايا كما شفتوا مع الاول لا فيديو لي زامون ديفيلي ما غطيتهاش كامل باش ما نغموش لو غاتو تاعي، درت له غير من تحت شويه. تقدروا ديروا لا فويتين في بلاصه لي زامون ديفيلي. فوالا كما قلت لكم نديرو غير من تحت، ما حبيتش نطلع حتى الفوق لي زامون ديفيلي باش ما نغموش لو غاتو. فوالا لو غاتو تاعنا بيان سور نديرها لا جولي. فوالا هذا هو لو غاتو اللي درتو اليوم معاكم، انا حبيت نبارطاجيه معاكم. فوالا ان شاء الله يكون عجبكم لو غاتو تاع اليوم.